إن شاء الله بحكمتكم وبلينكم وبرفقكم يدخل الناس في دين الله أفواجا، لا بالفظاظة ولا بالغلظة ولا بتهديد العالم. احفظوا هذا الاسم، رجل اسمه ممتاز سوداني، دكتور في أمريكا، أعلنت عنه حتى قناة تقرأ. سكن في أمريكا، يحمل هم الدعوة، وشوف من الحظوظ جارته يهودية، البيت بالبيت، وهذه اليهودية ليس لها زوج ولا ابن ولا أخ، ومعها كلبها تصبح الصباح وتمسي وتذهب به، وعندها بيت وحديقة ومال في البنك. ولما رآها صار الجار بالجار أحسن المعاملة، ووسط الليل وإذا هي مريضة وتضرب عليهم الجرس تقول هي بحاجة للمساعدة لأنها مريضة، فيأتي ممتاز هذا السوداني المسلم الصادق ويأخذ سيارة شغله الله المستعان، فأخذها إلى المستشفى، تقول ما عنده زوج وأنتم جيراني مسؤولين، قال خلاص الله يعين بنمرضك، وذهب إلى المستشفى. قالوا المستشفى لابد من مرافق لها، قال أنا المرافق، فبقي مرافق، وزوجته تأتي بالطعام وتصلح لهذه الجارة، واستمر على الحال، ومرضت والعلاج يأتي به ويوصله وتصل. دخل رمضان عليهم، قالت أنا هي يهودية لكني سوف أتضامن معكم، أنا ما باكل، بس تضامن جبر الخواطر، يعني تشجيع للمواهب الشابة، ما باكل معكم لكن تسمحون أفطر معكم أشوف كيف طريقتكم في الإفطار. قالوا أهلا وسهلا افطري معنا، فأفطروا فيقدمون له شربة. وفي الأخير بعد ما جاء العيد قالت تقول والله أن دين أخرجكم منه صحيح، أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. راحت المركز الإسلامي وأسلمت، وعلموها الصلاة وعلموها الحجاب وتحجبت، وبعد فترة ماتت، وجدوا وصيتها في المحكمة الأمريكية، وإذا الفلة لممتاز والبيت والحديقة والرصيد البنكي. قال والله إني ما قصدت هذا، لكن هذا عاجل بشر المؤمن، فأثابهم الله بما قالوا، جنات تجري من تحت الأنهار. أسأل الله يثبتنا وإياكم الحق. وقد سبق ابن مبارك لهذه التجربة في جار اليهودي، لكن بإذن الله أبشركم دينكم منتصر، وأنتم منتصرون، ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. الأعلون رسولا لأن نبيكم عظيم، والأعلون كتاب لأن الكتاب القرآن، والأعلون القبلة لأنكم تتجهون للكعبة، والأعلون طريقة وهي لكم تسجدون، والأعلون قلوبا لأنه مكتوب فيها لا إله إلا الله، والأعلون منهجا لأن كتاب وسنة. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.